اليوم كنت فرحانة بزاف بزاف حيت عيط ليا راجلي، قال لي اجي شدي الطريق دابا باش تجي تسيقي ليا الدار حيت راها تغبرات بزاف. وهنا كنت كنشرب في الماء دافي والحامض، عرفتوا مذاقو خايب. هنا درت contour des yeux هكا باش عينيا ما يتنفخوا ما حتى شي حاجة بالعيا. هذا كيحيد les cernes، التجاعيد وانتفاخ ديال العينين. واحسن crème solaire غادي ندير هي ديال اونيسكي اللي كتفتح اللون ديال البشرة ديال قلبي. اكثر من عامين ونص وانا كنستعملها، ما عمرني بدلتها. تلقاوها في les paras و les pharmacies. من بعد وجدت راسي، درت داكشي خفيف ظريف، لبست وشديت ال train من برشيد لكازا. عاد غادي نركب هنايا في ال TGV من كازا لقنيطره. من بعد هنايا وصلت لهذا البلد السعيد ديال قنيطره، وصلت بخير وعلى خير. وتلاقيت هنا مع راجلي، مشينا قضينا اول حاجة الغرض هو الاول. من بعد مشينا تغدينا حيت كان فيا موت الجوع، واخا دايرة ريجيم هادي راه عندها الحق ناكل خضيره، كفيت ريجيم وكلشي. من بعد وصلت هنايا للدار، لقيتها مرونة، مسحت الغبرة، حيدت الزاج ديال الكوزينه، البلاكارات وكلشي غسلته. ما صورتش لكم حيت ما بغيتش نصور لكم الدار دابا، تنمشي ليها ان شاء الله. هنايا من بعد ما ضربتها باحسن تسيقه حتى الحيوط حتى هما حكيتهم، وضربتها بواحد الغسله للتريه. وهنا خليت الدار كتشقشق بريحه النقاوه. ايوا صافي. المهم من غادي نحط لكم الدار الشكل ديالها، نحط لكم هاد mini vlog هذا ان شاء الله. من بعد ملي ساليت المهمة ديالي، هنا شديت الطريق في ال TGV صافي، وغادي نمشي نرجع في حالتي لبرشيد. هنا وصلت وغادي اول حاجة نضربها التدويشه لان جيت مغبره وصافي. هنا وصلتني واحد ال commande نوريها لكم وغنقول لكم صبحوا على خير.